في هذا الفيديو نشوفوا جميع اهداف محرز من مخالفات مباشرة مع مانشستر سيتي ومع ليستر سيتي ومع المنتخب الوطني. نبداو بهذه المخالفة في دوري الابطال ضد كلوب بروج. شوفوا هنا كيفاش حطها له. واجمل مخالفة لمحرز في الدوري هي ملي كان مع ليستر سيتي ضد بورنموث في الدقيقة التالية. شوفوا كيفاش دارت الكره ودخلت على طريقه روبرتو كارلوس، même الاحتفال كان شباب. مع المنتخب الوطني ضد ليزوتو، شوفوا كيفاش بلاصاها من بعيد. محرز راه حاليا اكثر لاعبين جزائريين تسجيلا للمخالفات مع المنتخب ومع النادي. كاين هذه ثاني ضد ايفرتون في الدوري بعد ما كانوا 1-1، ومحرز قدر يجيب النقاط ثلاث بالتسجيل وهذا المخالفة. كاين هذه المخالفة مع واتفورد، هذه بعد كاس افريقيا وبعد مخالفته الشهيرة ضد نيجيريا، جاته اول مخالفة مع مانشستر سيتي ضد واتفورد، ضربت في الجدار ودخلت. كاين ضد ارسنال في لقاء الكاس، هنايا الحارس شدها وما قدرش يسيطر عليها ودخلت، ثاني مخالفة شابه بزاف. والمخالفة الشهيرة للعالم complet شافها واللي بسببها طلعنا نهائي كاس افريقيا ودينا كاس افريقيا، مخالفة على مقولة حفيظ دراجي حطها في الجول يا رياض contre نيجيريا في نصف نهائي كاس افريقيا في الدقيقة التالية. مخالفة contre PSG في ذهاب نصف نهائي دوري الابطال، هنايا فيراتي خلاه راقد. كاين هذه مع المنتخب الوطني ضد النيجر، malgré كانت مسافة بعيدة بصح قدر يسجلها رياض محرز. اخر مخالفتين هما contre تشيلسي في لقاء الكاس، هذه اللي سجلها في اخر مباراة اللي كانت مسافة بعيدة قدر يسجلها، وهذه اللي كانت في اول مباراة في الكاس اللي قدر يسجلها. وكاينه هذه في لقاء ودي في الصيف الماضي قدر يسجلها محرز ضد نادي هاوي.